والله عاشت ايدك كابتن، والله العظيم ما اعرف يعني شلون اجازيك، شو اقول لك، يعني ما اعرف والله العظيم. يعني كنت يعني اسوي يعني دايت ورياضة و24 ساعة جوعانة، 24 ساعة جوعانة. يعني هسه قللت الوجبات واكلات صحية وقليل واني شبعانة ان شاء الله. ومو بس هاي، يعني أنا شوية يعني مزامطة الصراحة، يعني نسوان اخوتي واخواتي، يعني قلت لهن لقيت كنز، يعني قلت لهن يعني مو ولد والله العظيم ذهب، يعني الله يستر عليك ان شاء الله. يعني كلامك اعطاني ثقة، ويعني الاكل مالتك تنطيني اياه هم اشبع وهم اكل صحي وهم الرياضة، يعني نظمت حياتي والله. هسه يعني يومين ويا كان يعني انا متعجبة، يعني حياتي كلها تنظمت، وهم انام من وقت وهم اقعد من وقت. قلت لهن خلال هذا الشهر شوفوني ايش قد راح انزل.